عطني المعلم ولا شنو؟ انت اللي سبقتها خاصة. 150 درهم. سمعني l'affaire اليوم، l'affaire 150 درهم. ولكن عشان ودني هاد الفيديو على المحلات كاملين. هاد السلعة كاينه في المسيره، كاينه في مينتانوت، وان شاء الله من بعد ربنا من بعد 3 ايام غتكون في انزكان. اجي عندي اليوم الدراري l'affaire ديال التيك غندير لكم فيها من اليوم ان شاء الله حتى نهار الحد، يعني فيها 4 ايام. قرب عندي اللهم بارك باش هاد اللوين اللي لابس انا، اللوين الثاني، اللوين الثالث، اللوين الرابع، الكري ومن لا يعرفه، محبوب الجماهير. انا حبيبي اللهم بارك. شوف ليا التيك كي دايرة. انا الموديل ديال 250 درهم 150. انا حبيبي اللهم بارك. اسمع ليا اللي زقلات الدراري هاد l'affaire ضاع. اجي حبيبي حيد من الشمس. بالنسبة للسويت القبيه الدراري كلشي دخل. اجي اجي حبيبي حماد اخويا صابر، خلينا نشوف هاد الجاي. انا الدراري شوف l'ensemble فيها اللوينات تاعها. اجي اللهم بارك. شوف لي اللوينات تاعها احمد. الساعة الدراري قلت لكم فيديو الساعة كاينه في المحلات تاعنا كاملين. الابيض تاعها، ال gris، ال noir. حل لي ال noir حبيبي اللهم بارك. انا السلعة الدراري يلاه دخلت اليوم ان شاء الله من اليوم حتى لحد كاينه l'affaire. انا اللهم بارك الدراري ensemble مليحة. راه ليا السويت ليا القبيه انا الدراري ال capuche. انا حبيبي اللهم بارك. الناس ديال ال simple في ال capuche، موديلات ديال 250 300 درهم فيهم promotion ديال 40%. انا موديلات 2025. انا حبيبي اللهم بارك. شوف لي القبيه كي دايرة. زيد شوف خليها خليها. اجي عندي نشوفوها داخل بريزونتيا. سمحوا لنا الدراري الساعة يلاه كتمشي للمحلات، الساعة ديال ايمين تانوت، الساعة ديال المسيرة، يعني العشية غتكون في المحلات ديالنا ديال مراكش وديال ايمين تانوت. الورقات ديال الاخوان راه مرونة شوية اللهم بارك. زوميلي على هاد اللوحة الفنية حبيبي. اجي ضربي على هاد ال capuche هذا. انا les sweats وموديلات الدراري عندنا كاملين راه 2025، ثمن ناقص 30% 40%. الله ولينا في راسكم.